مشغله شنو هاي؟ الرزق ماكله وحتى جقاير ما عندي. تعالك. هاي علي من وليد؟ عليك طبعا، علي من. اللي يريدني يجيني حبيبي. طلع اللي بجيبك كله، يلا يلا. اوه والله قديمة هاي السجاجين، لك فرقه كلها براسك. من حضرتك؟ قال علي الحجي، ما تعرفني؟ اذا انت علي الحجي انا كاظم هستيري حبيبي. طلع حاجيك، احنا ليش ندوخك وتدوخني؟ إيه. تفرق بالنص، زين؟ المنطقة شكو واحد يجي بالنص، انا يعني لك نص والنص. اخويا لا منطقة ولا هاي، انت هذا الشارع الك وانا هذا الشارع الي، كل واحد يشوف رزقه. ولا بسمة بالنص، بعد شو تريد؟ او بدلت شو؟ لا مو بدلت، بس احنا اخوان ولد منطقة واحدة، بعد شني؟ او الظاهر انت حافي وحتى جقاير ما عندك. والله سوى فضل حتى جقار يورثها ورثها، حتى جداحة ما عندنا. اخويا هاي. الله جابك، الله جابك طبعا والله العظيم. يعني شوف إيه. انت تعرف ان هاي المنطقة احنا جا واحد جا. تعال لك. تعال لك. والله مو وياك. قم قم. شنو وياك؟ قم لك. قم لك. يلا طلع اللي بجيبك. طلع. هاي شنو جنبتك؟ شنو بيها؟ والله بيها بس طلب هاي. شنو يا طلب؟ لك تطلع الفلوس، يلا لا تغلس. والله ما عندي شيء. شنو ما عندك شيء؟ ولك هاي ورقة. شنو هاي الورقة؟ شنو هاي الورقة؟ والله انا معلم، هاي طلب للتربية. اوه معلم بشرفك، هاي المنطقة كلها الا انت جايني، ردنا واحد عنده فلوس، شنو جاي التحافي معلم؟ والله معلم هاي رحت للتربية اسوي طلب على مود لا قرطاسيه لا رحلات. هذا راح يدوخنا يا رحلات. هسه قال لك انا محمد اقبال وزير التربية، ما تقول لي لك طلع اللي بجيبك، شو عندك؟ والله كل شيء ما عندي بس قلم. اوه انت منين شو جاي مشي؟ والله جيت من التربية ما عندي كروه، بلكي عندكم 2000. لا حول الله. السريع عندك حبوب الطي خطي هذا الطي. اخويا لا انا الطي، انت تطي وانا الطي. يلا تطي ما اقدر اعطيها انا 1000 منك 1000 مني، خليني اخذ لك تاكسي وروح لها خطيه. اخوي هاي المناسبة، هاي المناسبة. انا بالاخير عندي، الاخير انت عاد تشتري من جقاير، روح يلا روح. الله محمد وعلي. روح للقهوة امشي، وضعية هاي معلم بشرفك معلم. هذا حظنا.